باب الكراهة جبا في بابا تمني الموت دو أقابون جباته في بابا بسبب الضر سوابا منا نزل به يسبوتي ديجا ولا باس به أمور كان كابو يخاف الفتنة مقرصة داب جيجا الدين دين كيزتي عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي لا يتمنى احدكم تكون كذا توان قابنا اما محسنا وغاري دلغو جرات فلعله يزداد نيجادا خيدات يادا واما مسيئا وتلاوات اللي فلعله يستعتب أتوبة يادا متفق عليه ده وهذا لفظ البخاري لفظ كن بخاريتي وفي رواية لمسلم رواية مسلم تكتي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يتمنين أحدكم الموت ولا يدعو به ولا يدعو به في التلين كراتين من قبل أن يأتيه ودودوت التندوف ندر في التنكراتين إنه إذا مات بردا مات وقاتي انقطع عمله تلقان سات خير الراجل مال الراد وقاب بتنجي وإنه لا يزيد المؤمن من لا يزيد المؤمن أفوان دوجي عمر إنسا إلا خير ملي وان دوفي مؤمن عمر إنسا خير ميداتي في إيه يا رب أريد لي رئيسي باقت دامله يا رب في الرحمن نجيسين كرتنا وعن أنس رضي الله عنه قال جتشي يوسف سنو توفني مسلما والحقني بالصالحين خجي يوسف توفني يا رب نجيسي مسلما قل نجيسي يوسف جيسن حاتما نتولشي لمالي أمما نجيسي دعا قابونتي يا رب غافانتو فاطمه نتو تشين تكون نتيو نحنجي مليتن اممن فرا نجيس جيد وغاب بيت نمني دو غاب مريم افاد يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا يا ليتني غاب لو مت لو يا ليتني مت سلانتو يهين غاب قبل هذا الرندر سلانتو يهين غاب وكنت نسيا منسيا الرانفتمت كان الرانفتمت حدونت غابا اسيبانا نمد وغاب يوتاتل اسيمد وندي غابتيف لخوفي صدا جلچو نما جلچو نمني جلچو صوبا خيان جلچو نور نمني حلاكم صوبا خيان حلاكم نور صدا في غابتي جاني قالتين تنشرمو تغوتنا يعني دقالا دالتجاني جلتني انا كان سبب يا نمي جلتو من نيجو غابته مله اكن ملا قاقاتين غابني يعني دغيسني تقاو شرع من قبلنا يعني شريعه من درات سبب سيدي نمي جلتو سوداتين يتيسي تابه وعن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتمنى ان غابو تكون كيسا لدر ميدا اصابه ستوتيجا وان كان لا بد فاعلا جلبر حضر ما نجلوتا فليقل اجوجي اللهم احيني يا رب نجراتي ما كانت الحياه وانتاتي خيرا لي نسالت وانتاتي وتوفني يا ربي لي نجيسي إذا كانت الوفاة وقدوت تاتي غيرا لنا بتاتو قداتي متفق عليه أكسر وقدر ما نجيل أكسر يجرون نار نجراتي سيودوت الرجعتي دار بنجيسي وعن قيس بن أبي حازم قال قيس بن حازم ما جاء دخلنا على خباب بن الأرت رضي الله خباب بن الأرت رسين رب الرجالة نعوده غافي من رسين وقد اكتووا يدكوا غافي تبلغ وقد اكتوى ركبتين 7 كيات في بطنه قراخي سبق ترفع عليه بقبين فقال إن أصحابنا شريكا كينيا الذين سلفوا مضوا دبرا ولم تنقصهم الدنيا نسان يرسين دبرا
وإنا حسبنا نتموني قلنا ما لا نجد له موضعا وانبك خير من قمنا الكندوري إلا الترابا إلا تراب بي خيز أول وتات ملي ولولا أن النبي صلى الله عليه وسلم ودو نبي ربي نهانا نروركبات أن ندعو بالموت وفكر الجزء نبي نروركبات لدعوت به سلاف الدين كردا ثم أتيناه مرة أخرى أكل نبلت وغنا من نيجوزات أكل الدنيا نبلت فسادي سوف نرى سلانتو يهين الرفدا جي سلانتو تفكر الجنتا الدين كردا نبي ربي ثم أتيناه مرة أخرى مرة بلا تكترون وهو يبني حائطا له حالا وروسا تكجارو فقال إن المسلمين وهو يبني حالا جارون حائطا له جوغولا سايا جمنا منا ترفي تكو جارا حائطا له منا ساخا ترفي تكو حالا جارو جتني إن المسلمين نبي نجي مسلم لا يؤجر في كل بثواب شيء الفنواء وهم دخيت ثواب نركتا ينفقه خيسي باسو خيت ثواب نركتا إلا في شيء يجعله إلا في شيء واقعدة تمالي يجعبه خيسي قلو مالي هذا التراب بيئة نخيلك قلو مالي متفق عليه بيئة نخيلك جنچم من تلفيه واني من تلفيه تنجار وطاعت مالي واني باسو هندي صدقان وطاعتيب جي هنا وان ثوابا نجير كان دلو جير رابط وان ثوابا كان دلو جير من تلفيه أكنا مننا سلاد وفكرة جنتا لفتين كداوي تولي متفق عليه وهذا رواية البخاري رواية بخاري تيجا باب الورع باب الورع يجون صدى ربي كباتشو في باب وترك الشبهات وأن مر والفقات تيسو في باب قال الله تعالى يا ربي نوراني وتحسبونه اسم شبهات أنا نسيتن تكاهو وتحسبونه اسم وانا هاساو أنا نسيتن جيتم شبهات وأن مر والفقات هينا الله تسيتن وهو عند الله عظيم ربي برت قدونا مودلين سيدي يجي خجيب عشرة وعن سنبانه وتحسبونه إفكي هينا الله تسيتن وهو عند الله عظيم إفكي سر ربي برت قدو دلين سيدي خجيب عشرة خيام بان تاته وقال تعالى جي ربي إن ربك لبالمرصاد ربي كده لغا قبرو تارم الله تعالى وعن نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال نجي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجع ربي ندق إساجه إن الحلال بين حلال بيان فما داديسا قرآن بيان سي وإن الحرام بين حرام اللي بيان فما داديسا قرآن وبينهما مشتبهات حلال حرام جدو أن مرة والفقات تذكان جرا لا يعلمهن كثير من تيسين بين يدن مرات يخدم بيني فمن اتقى الشبهات وهو الفقات سنن في الرائق استبرأ لدينه دين سابر كل يسو برباد وعرضه ناموس سال ليسو برباد ومن وقع في الشبهات شبهات كذا تمون من أرجمي وقع في الحرام حرام كذا بوت هاته كالراعي أكو تيسيته يرعى حول الحمى وقع سيرا خطيسو يوشك ندي آتامي أن يرتع فيه أيتلي دكتور ألا وإن لكل ملك ألا دعا وإن لكل ملك تفرمتي دجرا حما سيرا جرا ألا وإن حمى الله ألا دعا وإن حمى الله سير ربي محارمه وأنا من حرام قد يفتن سيدنا سيرا صح وأنا حرام قد يفتن دلقنا ألا دعا وإن في الجسد مضغة آمنا ما خنا خيس مرافوني تكان جرا إذا صلح الجسد كله مران سنو قدوت قام نفتن تولا وإذا فسد الجسد كله مران سنو فت قام نفتن ونبتجي ألا وهي القلب سين قلبي لا برجي متفق عليه دجي وروي من طرق خرب لا تنفمي بألفاظ متقاربة لزول الداتو ذاتني وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي وجد تمرة ثمرة قربارك في الطريق فقال لولا أني أخاف ودون صدا جباد أن تكون من الصدقة صدقة راتو ودون صدا جباد لا أكلتها سلا فديت من يدا أجي ثمرة متفق عليه بخاري مسلم كبر وعن نواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال
البر حسن الخلق البر خير حسن الخلق حالته والاسم ما حاك في نفسك دلنا موالب تغيظ هوك وكرهت واني جبته أن يطلع عليه الناس نم سر ملچو واني جبته رواه مسلم كما حاكى أكلتون بالحاء المهملة والكافي أكن كراته أي تردد فيه وان كسد الديبين جاء وعن وابسة بن معبد رضي الله عنه قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال جئت تسأل عن البر قلت نعم فقال استفت قلبك البر خير واطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب والاسم ما حاك في النفس وتردد في الصدر وإن أفتاك الناس وأفتوك حديث حسن رواه أحمد والدارمي في مسنديهما سند ثاني هذا توديسن وعن أبي سروعة بكسر السين المهملة وفتحها عقبة بن الحارث رضي الله عنه أنه تزوج امرأة لأبي إيهاب بن عزيز أبا إيهاب بن عزيز فتاته قالته امرأة فقالت إني قد أرضعت عقبة والتي قد تزوج بها فإني سيفور اللي أن لويسيته فقال لها عقبة نمني حرمتك وجلوك ولفور ما وفور النجوزيتي هاي إسا وجلو إنهم بيني توقر والفور ما جت فقال لها عقبة دبي سنجي ما أعلم أنا وعم بيني أنك أرضعتني أثناء لوسفته ولا أخبرتني وأنا في اللي ندي سنجي فركب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فركب إلى رسول الله كما رسولان يابته المدينة كرمدينان يابته فسأله النبي غافته فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف وقد قيل كيف معيشتك معها أكم من ثلاثنا وجزرات تجاجين وقد قيل عليه سنين جامين إنكما أخواني إسلامين وبلينين على سنين جامتين حرمتا قلودنين على سنين جامين أكم وجزرات تجاجين ففارقها عقبة في الراهي انكحت زوجا غيره جالس براهي وانت إسلام جيش ورحم ما غرغر جاني سني جاني سودمر بيتي غرغر جاني سني جاني رغان دالا تكا رضا عفيس المدلين الناس فلا بجبر رغان دالا تكا بابا رضا عفيس بابا لغاتي خيست أقولوا في أقولوا هرمنا وتقول لغة جينا وتقول رغابه تكاونا لغن جولن تغافة تكاو جينا رغابه رغان سانين كي بلما جولن سوغل فورون حرام تا رغمتا كچرا دابدن نبينو كيف جينا كم دغو ججرات تغا اوبل يين سنجام تيجنا ففارق عارف تاج هرمنا ما هرمتا كو جلوغو غوري فورن جي اوبل تاج رواه البخاري كما إيهاب جتون بكسر الهمزة همزة كسر كراته عزيز بفتح العين أي بدل كراته كسر كراته مكررات تيبتو بتات وعن الحسن بن علي رضي الله عنهما قال حسن بن علي ما جاء عوذت من رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي راني نفذه دع ما يريبك دع جتونيسي يجوران برده ما يريبك وان سشك سيسديسي لا ما لا يريبك كلام سشك سيبني دبي يجون برده رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح حديث حسن صحيح ومعناه اترك ما تشك فيه اترك ديسي وان شك تديسي وعدل دبي وخذ ما لا تشك فيه وان شك ندلقي وعن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة جدت كان لأبي بكر الصديق رضي الله عنه أبي بكر الصديق ابن تيرب الرجالة غلام جچون قبر چتا کوته يخرج له الخراج يخرج له قيساقل الخراج كبير هنگل چوتا کوته
وكان أبو بكر نته يأكل من غراجه جبر أساسا راحناته فجاء يوما بشيء إجادك وهين دفجاء فأكل منه الرانيات أبو بكر الرانيات دوبا فقال له الغلام مجان جيني أدري ما هذا واني سنات جتنا بيتاج فقال أبو بكر نجي وما هو مال بيخوجي قال كنت نت تكهنت الإنسان تكهنت غني واتبار انت الإنسان إنما تكوفي واتبار كهان ما همته ميجو تكهنت كهان ما نميفي وهمته نميفي نخاوه انتباري واتباري من جنين وهي انتباري تكاهم مهمته نمي قربات كوفي نمته من جاهلية كيست ولما كوان اللينتاني جمو أحسن غنين توجل اللينتاني الكهانة واعتبار سن الله واخنين بيخنتاني جي إلا أني خدعته اتمان أود ملك نمان دقي ملك واعتبار سن الله بيخيتي متجيبا أي فلقيني أكدت دوبنا كنا من فأعطاني بذلك قربان سنيتو أرنا كنا من جخنين قاوز واعتبار سن أكنا رمان شدي امتدالكان سيب تاتفاقا نسيب من جي واعتبار سن الله بيو أمو نمتاتي أبوان قاوتنا عن جت جنبر التمر كاوجي تبي الرمال لك عن المتي فأعطاني بذلك سني جمال لك ناخن هذا الذي أكلت منه خاتمة تكون كنا سنية فدخل أبو بكر أكذب يوم جاء أبو بكر من أكيو يده أركزا أبان كيسنا أكي فقاء أركزه كل شيء في بطنه كل يوم كراجا خزيرو تما أركلا كيفنا كيف فرادة جاس أتى أرارا نجيب تونو سنارا ميجي رانا كي ورعون ما جانك إيجانات تهكسون سورة وجهه سدو مرب بيتي في الراحة كسي ورعون ما بقول ملء إرو وجه بيتي وانت كراجا سنة هكسون تجاري أنا ما نيجي تاته رواه البخاري كبا خراجي شيء يجعله السيد واني بقفتان بول على عبده رجال تقفتان بول يؤديه إلى سيده خدمه قفتان قلتوي كل يوم كل بيات وبقي كسبه أبان دلقاسا يكون للعبد قبل تافه فها كل بيات الشيخ ما قلتو سنجان فما سنرى خما دبشن دلي دبشن سيفا خامه همي أبدون سيتا ولا رخايته يقول سيدودته الشيخ ببدا كونين كنا نعدا كيتا هذه السنجان برا ko hadde teb se ada kadu sunni bole rakha yeta gabri chinis aya وعن نافع أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عمر بن الخطاب كان فرد للمهاجرين الأولين مهاجر تدرس نفهم عودته 4000 كما أفر قودي في دمو سبان تكم أفر درهم خنا درهمكم أفر كنت أفر مالوتا كم أفر بعد نمني رحمن ياداو ابتلاهاي كم أفر جون قدر إذا ما ديدا ميرا أفر بيسه بنا كاس إذا ما ديدا أفر بيسه كبيرا من بتاعنا تجيا تو ديدا سني كم أفر إيطلا كم أفر إيرا بنمتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا وجود الذي شيخنا ويجي أفراد كنا خير الناس يعني البلواني. أو شيخ الناس في مكان رب العالمين. آمين. وآمين جابه. جابه جابه. يا رب شيخ النخنا وهو مرادك اللي هو دعاء وزيد إن شاء الله دعاء تنبش. يا آمين جا. كل سنة من تعديل سنة جاتية لسان الدين أقصى من كل سنة من. آمين. وإني يلهر الراموسين. آمين. هذا هو يجب هذا اللي يقول قدير بيتري يجب هذا بيتي أود يمر بالغواص ويجي يجي بورودي هو حق ربي ما يبدأ يبتون حق المقام ربي قصة ورحمون به بأمين جوا وترى أمين جوا ويا قصة المسجد أبو كنيا وخلوا خير يوم تاني أو ربي خير يوم تعود يا رب أبو لك أجر ونهور
أبو ربي سكن الواسين إيش قال إني وقت تقولي هم ناس كلبي أمري كلبي بيدوي يجدوا عدين أول في العين جميع أميجا أول ربي ناصر شيء فلا تكبر ربهم صوتي سات زرع والتلبون بسامون بآمين الرجل يقول وجا حاسين جاتو نبى ماشي أقول جا mana kai sahur bigayri bale dalam mahaboria syarri dalam hadar atau bisa mamu terus moin ini mak kairi sadi orisa hadar ewal wajah hasil bisa dalam masa wajah Rabbi amin Rabbi sini abarsi hari umar Rabbi sini abar iya kan sekarang arole lah berarti orang jadi arole jadi nak terus sini abar danya sini abar nak ada betul kesana tak ada betul sini abar orang miskin ayah juga إمام الرولة خمسين أول يا ربي آمين أكثر إمام الرولة خمسين آية دخل خمسين آية خمسين أول ديشة لهم ديشة أول مجابه ديشة إمام الرولة ديشة إمام الرولة أجوي ربي سنة هذا وقتين هيدين برتب أجت الكرام دم رايته هو ربي أجاره أسيمي مخينا بيت ربي أغاو أسينو أخو جيسين فقيس بايبنا فقيس ربي أسبب بولا ربي نعود ربي آمين سيدي هدي وعلى سبحان ربك رب العالمين يا عزيز الله يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا سيدي أصبح قومت لا بتقول لا دي ما قال لي صار ما تقول وفرد لابنه رب جزاله وفرد لابنه مجازات ابنه بودي 3000 وشي دفعت باي بره بس وشي جانين ما جبت 3000 كم صديقا المساتكم صديقا و500 نبي دبشن كنه بالمساكم صديق دبشن كنه أمة بلادكم كم أفرافر كنه فقيل أمة له بخطا ببرد ورعون ما فتسكت مجاسان رجعت سكن جنة بمجاسا كبيرة أي فقيل له أما كوسني في جولة جبت سني الرجل تسي جولة جلد كيسو ترجعني ورعون ما جنة سدارة فقيل له مسان جامع فلما نقصته ما رأي تلبشن جانيني فقال نجي إنما هاجر به إسان كجرام برباساتي جرام به يقول نجا ليس هو ابن تاني فمن هاجر بنفسه أكلم الرقوزات جرام تاني رواه البخاري إسنت كانت كاتم فولي جرام به أكا خيسني غنام اتفاقي سود مرر بيدي بقسي هكذا ولقى يتعيس أكا فكاتو قول رواه البخاري كبر وعن عطية بن عروة السعدي الصحابي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي لا يبلغ العبد قبل جنگايو أن يكون من المتقين وضرب صدات توتنگايو حتى يدع أمني زدت ما لا بأس به وان أوركان كم ندك أمني زدت حذرا مما به بأس وان أوركان كم نجي ستيجي صداتي أمني زدت وان أوركان كم نجي وان أوركان كم نجي ستي صداتي تيمو مفاني سخبيان كم نو جان ماني تلو تارا كيانجا فياو كابو كسلا تيمو ساهي ما مادا وان أوركان كم نجي ستي وذو أخنا لا فيسون نجي ستيجي صداتي متقوم ما لك سلام متقوم في جديد نما كذي خاصي فار راه بولي سيف رابا سفر أنا رني أصل راه بوم بكو لكن أميلان ما دكاتي متقوم ما لما كذي وان صدر كم نتذكر وان دور كم نتذكر ديسه هم يوم جبات وان دور كم نجي سيدي صداته متقوم ما رجعني رب صداته صدار رب صدر بنوهم صدار رب محمد رواه الترمذي حديث حسن باب الاستحباب جعلتم في باب عند فساد الناس باب استحباب العزلة تجي نمر فقنتم جعلتم باب عند فساد الناس وكنم نبدت والزمان وكزمن نبدت أو الخوف ذكا وكصداتت من فتنة في الدين دي كذا مفرم وكصداتت أو وقوع في الحرام
تكهرام كذبوا قافة ذاتنا مرة ومعتاه قالينا والشبهات ونحوها سبحان وانت مرة والفقات حرامي في سنا في فرش وفي بلاقلاتنا ومني ندليتي سنولو قافة ذاتنا خبار رابطه ربي غفروا مبقت أقابل سنته تاعت قال الله تعالى جي ربي غلاني ففروا إلى الله لما ربي ليسا فتنارا لما ربي ليسا إني لكم منه نذير مبين إني جي النبي محمد إني يعني لكم اسمي من رب الله نذير مبين ديننا تيسو لما ربي ليسا إني أمتا جي ربي. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ربي ساجو إن الله ربي يحب العبد قبل جلالة التقي رب سدات جلالة الغني الغنية ليس قلبي أنته الغبي أو خبيج لغتا خطي عبادة ساتين جيجو خندم انقلسي خندم عبادة سات لغتي أمكن قلبي قبل كن خيزة كسلات نارك هنكام نما كسي جلالة تاته والمراد بالغني غني تغم فدم غني النفس غني النفس دريس لبوتي كما سبق في حديث الصحيح أكاد سيئة سيدة فلي وعن أبي سعد الخدري رضي الله عنه قال وفردوا قال رجل قربان تكون جي أي الناس أفضل يا رسول الله من ما خنا رحمة الرجال يا رجال بيجين قال نبي نجي مؤمن مجاهد مؤمن قبصة وشالة بنفسه لبوف وماله ذات ورثات قبصة وشالة جي في سبيل الله على ربي خيستي قال جي ثم من أما صو قال نجي ثم رجل معتدل قربا فقاتات جي في شعب قال خيستي جي من الشعاب قارون الراغن تجي يعبد ربه ربي ساقب جيني وفي رواية رواية كتي يتق الله إيه يتق الله خرب صدات ويدع الناس ويدعو الناس خنا مليسو من شرهم هم تسارا خنا مليسو جي هم تسات نمن جيني هم تسات نمن دكامي جالا نمان مسلمين نمان توي ده جو خنا مرة نجند هركا أفاني كنا نمان توي جالا نمان سنتا نمان تو كنا نمان الرفسنا نمان نمتنا هركا نمان ربنا تاته متفق عليه متفق عليه ده وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي جي يوشك ندهات أن يكون تهون خير مال المسلمين قال نوري إسلاما غنم الريت ودها تجي يتتبع بها سيسيدان ديم شعف الجبال قرر قارات قديم ومواقع القطر بكرهم تروبت قديم لغا خيس يفر بدينه جنسات ليسا من الفتن ستنرى ليسان رواه البخاري بخاري وطبانجي وشفع الجبال شعب الجبال أعلاها قرر قارات وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم رسول قال نجي ما بعث الله نبيا نبي تقول نبي وانا الجنة إلا راعى الغنم رأيتي سمالة نبي تقول رأيتي سمالة أنا الجنة رأيتنا درا تاتا بر رأيت تاتا كبدي مولي دور كذا مريب نمني رأي مولي دور كو بره حواسا مولي دور كو نبي حواسا دينو دندي تنام ربي رأيتي سنبيو تنايا فقال أصحابه شريكا صابون ساجان وأنت أتلمو قال نعم يعني اللين كنت رعاها أنتي سنته على قريدة قراري تجيبو قراريط قري فدتين تيسي لأهل مكة ورما كاتب فيجا فدتين تيسي تكاو غارا قراري يامرتين تيسي رواه البخاري بخاري يوكبا وعنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول من غير معاش الناس على جرون ماراه لهم رجل قربان ممسكون كبتا خنته عنان فرسه لغم فردسا في سبيل الله على ربي خيست يطير على متنه جود سارت خنبه كلما سمع وقم لغي جفاو بيعة هي سوق لغي أو فزعة تكارباتو وقم لغي دار عليه يبتغي القتل طار عليه خن الرب يبتغي القتل عن جيجا خبر بادو أو المات أو الموت تكاود وخبر بادو وظنه وقته الرقتي
أو رجل في غنيمة تكاو غرباري واتكو خيسته في رأس شعفة متى غارا خيسكنته من هذه الشعف غاروان كان راخنته جا أو بطن واد تكاو خيس لغات خنته من هذه الأودية لكن كان راخنته يقيم الصلاة صلاة خندام ويؤتي الزكاة زكاة خنكن ويعبد ربه ربي ساخن غبر حتى يأتيه اليقين أما زوت شكين أم نتلفتت ليس من الناس خنا مرة أنتهن إلا في غير غاري خيسا ملي خنتين كنا مميني شالان جبنا ما صنع رواه مسلم مسلمي كبجي يطير جيشون أي يسرع خجرجر جيشون ومتنه متني زهره دويد جيشون والهيعة هيعان الصوت للحرب سقل رولات والفزاعة فزعان نحوه وانا كلولات مذان الشيء مذان الموضع بوتا الذي يظن وجوده تاني أركموسي خجيرا فيها إسي غدت والغنيمة اللي بكسون تجراتون أو لغجان سنينية غنيمان بدم الغين غير فقرات تصغير الغنم ريواتكو الشعفة شعفان بفتح الشين شين فتقرات والعين عين كرات هي أعلى الجبل جرى الرقارات سبحان الله